الله وبركاته. Our topic today is about cough. هي body defense mechanism to clear the airway of foreign body and particulate matter. زين. فهي الكف إذا ترى in most cases يعني الميديا خلتنا نتصور ان الكف هي فشي خطر، واللي يصير يعني قبل بالافلام المصريه القديمه اللي يصير عنده كف ويصير عنده سبيوتم ويصير عنده بلاد بالسبيوتم، هاي اهله يعيفوه يسد البيت، وخلتنا يعني الميديا سوت الكف يعني portrayed in a way that is dangerous in our يعني culture. بس هي مو هيك، ترى الكف هي يعني 99% من الحالات هي الكف سيلف ليميتنج واكيوت وما بيها اي كونسيكونسز، فايرال كف يعني. فيعني اريدكم من تشوفون واحد يصير عنده كف يعني يو دونت هاف تو بي كونسيرن. طبعا هسه احنا بانديميك وي نيد تو بي يعني بهذا، بس يوجوال اذا خلص البانديميك الكف هي مو شغله تخوف، يعني الكف كلش شغله عاديه. زين. فالكف هي البادي ديفنس ميكانيزم to clear the airway of foreign body and particulate matter. This is supplemented by تعرفون السيلة بالبرونكاي اللي هي move mucus and ill-trapped foreign body to be expectorated أو swallowed. Okay. لكن المشكلة الكف مزعجة can be very debilitating to the patient well-being and can also be disrupted to the family, friends and work colleague. يعني المشكلة القحة، يعني مثلا الكف لها أسباب، مثلا نجي نشوفها شنو الأسباب مالتها. البريتش ثوراسيك سوسايتي جايد لاين ب 2019 ستيت. طبعا شنو الجايد لاين؟ انتم تعرفون شنو الجايد لاين. شوفوا هسه إذا تريد مثلا تشوف اكو يعني مثلا إذا يجيني مريض عنده أسمة، أو إذا يجيني مريض عنده COPD أو مريض بسكر أو مريض بضغط، أنا لازم أعالجه according to the guideline. يعني هناك مثلا باليوكي يفتح الطبيب جايد لاين ويشوف الجايد لاين. مثلا مال بريطانيا شنو يختلف عن جايد لاين مال امريكا، شويه اكو اختلافات بسيطه. يختلف عن الجايد لاين مثلا مال المانيا فور اكزامبل، يعني بشغلات بسيطه، بس هي المفروض هم كلهم يعني نفس الكرايتيريا. فاني امشي على الجايد لاين. الجايد لاين يقول لي او مثلا علاج اتش بايلوري فور اكزامبل، يقول لي انطي هالقد هيك دواء بهالقد جرعه، لا تنطين فلان دواء، انطي فلان دواء للحامل، لا تنطين فلان دواء للمرضى. فهذا يسموه يعني من هاي تسميته جايد لاين، يعني فشي هذا. طبعا باليوكي الطبيب اللي ما يمشي على الجايد لاين يتعاقب. يعني اخر شيء بنهايه السنه اكو تقييم سنوي للاطباء او للبريسكرايبر، لان هناك الصيدلاني يوصف ادويه والنرس هم توصف ادويه، فياخذون البريسكرايبر كلهم بسيستم يشوفون ايش قد الوصفات مالته اللاين وذ ذا جايد لاين، ايش قد مشى على الجايد لاين. فاذا 95% وصفاته على الجايد لاين ما يتعاقب، اذا اكثر مو يعني يتعاقب، بس يعني يحاجوه يقولوا له مثلا انه ليش انت بدك تمشي على الجايد لاين. فهذه معناتها الجايد لاين. هسه ان شاء الله افتهم شنو معنات جايد لاين، لان يعني هاي راح تمر عليكم باكثر من مره، ما بدكم تصفنون، يعني شغلات جديده عليكم. اوكي. زين. الكف يقول البريتش ثوراسيك سوسايتي يقول الكف is usually self limiting. بالعاده هي تروح لحالها والريزولف in 3 to 4 weeks، تروح خلال 3 أسابيع 4 without the need for antibiotic، من دون الحاجة للانتيبايوتيك. هذا منو انت يقولها؟ البريتش ثوراسيك سوسايتي. فإذا يجيك واحد يقول لك أريد أريد للكف أخذ علاج واريد انتيبايوتيك واريد اوجمنتين واريد ليفوفلوكساسين، اوكي هو بعد يعني جونا هو مهم ملوث، هو يعرض للبكتيريال انفكشن احيانا، بس هي يوجوالي هي فايرال كف. فالكف كان بي ديسكرايبد از، يعني المريض يوصف لك اياها بالشكل التالي. المريض يوصف لك اياها، او حتى من يجي للصيدليه انتم شايفين اغلبكم مثلا صاير عنده كف، فاما يحسها برودكتيف يعني بيها بلغم، تشيستي كف بيها بلغم. نون برودكتيف دراي كف هاي مزعجه كلش، اللي هي تكون شنو بدون بلغم، يعني بس قحه مزعجه. وبالعاده الدراي كف هي تكون ورس ات نايت، وبالعاده الدراي كف تكون اسمى بالعاده، يعني تكون تحسسيه. يعني بالعاده يعني يوجوالي البرودكتيف كف تكون انفكشن وتكون اكيوت. زين. ايش دا يقول؟ دا يقول many patient will say that they are not producing سبيوتم. هاي كف من نوع ثالث.
although they may go to say that they can feel it in their chest. يعني اكو واضحة يطلع بلغم ويقول لك لون البلغم، واكو واضحة انه هو دراي كف، واكو نوع ثالث تقول له عندك بلغم يقول لك لا، تقول له قحتك يابسه يقول لك لا، يقول لك اكو شيء بصدري احسه ومدى يطلع. فهاي النوع الثالث تعتبر شنو؟ هاي النوع الثالث اللي يحس فد شيء بصدره ومدى يطلع تعتبر chesty cuff، يعني عاملها بالتريتمنت كchesty cuff. فin these cases the cuff is probably productive in nature and should be treated as such. الكف اذا على الوصف قسمناها productive non productive. زين اذا اريد نقسمها نقدر نقسمها ايضا تقسيم اخر اللي هو acute sub acute وchronic. acute اللي هي less than 3 weeks، sub acute بين ال 3 weeks وال 8 weeks، والchronic اللي هي more than 8 weeks. هاي مهمة واجيبها بالامتحان ترى. زين طبعا انا مو انه يجوز اشياء يعني اقول اجيبها بس ما اجيبها، بس اريدكم تعرفون شنو الاشياء المهمه، لانه at this stage انتو it might be difficult for you to identify شنو المهم بالمحاضره حتى تقروه، او شنو المهم حتى تركزون عليه بحياتكم العمليه. فانا احاول اقول لكم اجيبها بالامتحان حتى اخليكم تضبطوه. اوكي يعني احتمال تجيبها زين هسه عين الصوت اوضح ان شاء الله pharmacist. عيني great ملاك ممتاز ان شاء الله يعني حتدعون بالمحاضرة ويكون الصوت اوضح بالمرة القادمة. اوكي انا عندي ماك بوك برو، فاحاول يعني المرة الجاية بالماك بوك اخذكم بلكي يكون صوت اوضح يعني. ممتاز نكمل الشرح مالتنا. زين الابيديميولوجي احنا مثل ما قلنا ذيك المره قلنا بالكوميونتي فارماسي الفيجرز ار هاي، يعني الفيجرز يعني شنو؟ يعني نسبه الناس اللي عندهم كاف. فاحيانا ما نقول نسبه نقول فيجرز او نقول ريت حتى تعرفون معناته، لان ادري انتم يعني شوي هاي الاشياء جديده عليكم. زين يقول اتليست 24 مليون فيزيت بير يير، يعني بالصيدليه باليو كي يعني اذا حسبوا الفيزيت للفارماسي هي 24 مليون بالسنه يجيهم واحد يشكو من الكف. من هم اكثر ناس؟ هم البري سكول تشيلدرن او السكول تشيلدرن. احنا مو قلنا عاد الطفل بالبري سكول تشيلدرن يصير عنده 12 كومن كولد بالير، يعني هواي. فلذلك قلنا احنا مو كل مره راح نعطي علاج اللي هي او تي سي ميديكيشن سمباثوميمتيك والانتي هيستامين، مو كل مره راح نعطيها للطفل، لان هذني احتمال ياثرن على النيورولوجيكال ديفلوبمنت اوف ذا بيبي. فهي طبيعي يصير عنده هالقد، يعني هو كل ما صار ادلت كل ما خفت عنده النمبر اوف اتاك او الفريكونسي اوف اتاك اوف كومن كولد ويل كف. زين السكول children experience the greatest number of cough with an estimated prevalence 7 إلى 10 episode per year. قلنا الادلت 2 إلى 5 episode، شوف ايش قد اقل بالادلت. فالاكيوت فايرال كاف also exhibits seasonality. يعني شنو؟ يعني احنا نعرف الابر respiratory tract infection، هاي ابر ترى acute viral upper respiratory tract infection، هذا خاف اختصار ما تعرفوه. فهاير انسيدنس سين ان ذا وينتر مانث، نشوف اكثر انسيدنس ايش وقت بالشتاء. ليش؟ لوك داون يعني الاغلبيه بردانين، فيقل يصير امبير فنتيليشن، ماكو تهويه بالبيت وهذه او الكولد اير هو ريسك فاكتور لذول الناس اللي عندهم اسمه، اللي عندهم سنسيتيفيتي، اللي عندهم الرجي. زين اتيولوجي بالباب الاتيولوجي شوفوا 90% بالفاست ماجورتي اوف upper respiratory tract infection هي caused by viruses. من هي respiratory syncytial virus، rhino virus، viral influenza. ب10% هي caused by bacteria. من هم اهم وحده؟ اذا نسيت ستريبتوكوكس نيومونيا، اتش انفلونزي. زين هذن اهم وحده، وكليبسيلا نيومونيا. هذن اهم 3 باثوجين مال الريسبيراتوري سيستم.
او ستاف ارياز. ستاف هم significant، احيانا تطلع بالنيومونيا تطلع الزرع يطلع ستاف، فهم significant respiratory pathology. زين الكف شوفوا هنا شلون دا يصير الكف، هاي يعطيك الميكانيزم مال الكف. هاي مو للحفظ بس فهموها، يعني هاي ما اريد احفظ، هاي من الكف ريفلكس لنهايه السلايد، هاي بس يفهم لي اياها شلون تصير الكف. عندنا كف ريفلكس بالسي ان اس بالبرين، هو responsible for the cough protection. اكو ريسبتر موجوده على الفارنكس على اللارينكس وعلى التراكيا وعلى البرونكاي is stimulated by mechanical irritant او thermal mechanism. زين بدليل ان انت مرات اذا اكلت شيء حيل حامض او هذا تقوم تقوح، ليش؟ راح يسوي اريتيشن للفارنكس فيصير ريفلكس كف to try to clear the airway. فيقول neural impulses are then carried along afferent pathway of the vagal and superior laryngeal nerves which terminate at the cuff center in the medulla. ايش راح يرجع؟ اول شيء هي راحت الامبulses بالافيرنت باثوي، راح ترجع الريسبونس بالافيرنت fiber of the vagus and the spinal nerve carry neural activity to the muscle of the diaphragm, chest wall and abdomen. These muscles contract and are followed by sudden opening of the glottis which create the cough. فهاي عين الميكانيزم مال الكف، بس هي ليست للحفظ، بس هيك للاطلاع يعني. الكوزز اوف كف مثل ما قلنا هي موست لايكلي 90% الكف راح نسمعها هي فايرال كف وهي سيلف ليميتنج وتروح 2 ويكس. زين اللايكلي كوزز يعني الموست لايكلي هي فايرال كف، يعني وراها بعد اسباب ثانيه هم اجيب الجدول هم مهم ترى كلش، حيل احب هي الجداول يعني لان بيها ديفرنشال دايجنوزس. يعني يقول لك انت اول ما واحد يجيك للصيدليه اول شيء تسوي عليه تك انه هي فايرال كف ترى، بس احنا we need to exclude other يعني شلون اكسكلود اذر؟ شلون احط نفسي بالسيف سايد؟ اقول له عيني انت عندك امراض مزمنه او امراض ثانيه، عندك سكر عندك ضغط، هو راح يقول لك مثلا لا. وراها تقول له اذا طفل تقول له الام عنده اسمه. وراها راح تقول له شنو الادويه تاخذها. مرات الواحد مثلا فور اكزامبل عنده مرض بس ما يدري او ما مركز، من تقول له شنو الادويه تاخذها راح يقول لك اخذ فلان دواء فلان دواء وفلان دواء. راح تعرف من الادويه شنو المرض اللي عنده، لان احيانا يقول مثلا ما يقول لك بيه سكر، يقول لك اخذ مساعد، بعدين يقول لك اخذ مساعد، يعني يقول لك تقول له عندك امراض مزمنه، يقول لك لا، تقول له شنو الادويه تاخذها، يقول لك متفورمين. انت راح تعرف هو بسكر، تقول له ليش تاخذ المتفورمين، يقول لك والله مرات يرتفع عندي السكر او انا مسيطر عليه بالاكل. فقلت لك هي انت راح تعرف البيشنت الكونديشنز مالته، اذا سالته شنو الامراض اللي عندك، والسؤال الثاني شنو الادويه تاخذ، هذين حيل مهمات، وشنو العمليات اللي مسويها قبل. فاحنا حيل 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 مهم الهيستوري ناخذه، لان اذا ما عندي هيستوري ما راح اعرف اسوي جادجمنت، ما راح اعرف يعني اختار البروبر يعني الديفرنشال دايجنوزس. زين اللايكلي احنا قلنا انه هي الابر ايرواي كاف سندروم اللي يسموه بوست نيزال دريب. هسه نجي نعرف شنو بوست نيزال دريب، هسه اشرح لكم اياها. والسبب الثاني اكيوت برونكايتس، هاي غير الفيرال كف، يعني اكو اسباب ثانيه. اول شيء احنا قلنا الفيرال كف وهي الموست كومن يوجوالي 90%، بعدين احتمال تكون upper airway cuff syndrome، هذا هم احتمال هي نفسها post nasal drip يسموها، يحس البيشنت نفسه يبلع فد شيء ينزل من خشمه ويبلع، يقول لك I feel I'm swallowing something. زين الشغله الثانيه acute bronchitis. الانلايكلي كوزز يعني انت استبعد هاي الامور، مو بكل الناس تقول لا تشلب لا هذا بي سي او بي دي اللي ذا كذا يقح، او لا هذا بي اسمه، لا ترى هاي unlikely causes of cough، هذا مو سبب شائع للقحة، هذا مو سبب شائع. من الأسباب المشائعة الأسمة، بس راح نسأل على الهيستوري لا تنسون، الأسمة، السي او بي دي، النيومونيا، الكرونيك برونكايتس، الكروب، هذا النبي من هذا او اي سي انهبيتر انديوس كف. هسه نجي نعرف من الاي سي انهبيتر، هاي ادويه وكف وكلش كمان سايد افكت الها، واختارناها من دول الادويه لان هذني بالذات يسوون كف بميكانيزم معينه. زين وطبعا مره جتني وحده للصيدليه كانت عندها اي سي انهبيتر انديوس كاف، اجتني قالت لي انا عندي كاف ومن زمان وما تتحسن وكل الاطباء ما عرفوا لعيلتي، ايش قد صار لك عن الدريشن اوف كاف 4 اشهر. زين هاي 4 اشهر اكيوت لو سب اكيوت لو كرونيك، هاي كرونيك كاف. زين
زين هاي الكرونيك كاف الها انفستيجيشن. اول شيء قلت لها من قالت الكرونيك كاف قلت لها سوي تشيست اكس راي. ليش؟ لان الكرونيك كاف هسه اقول لكم شنو الديفرنشال دايجنوز مالتها. يعني ما دام عبره الشهر يعني او 6 اسابيع او شهرين يعني لازم نسوي انفستيجيشن ترى ان ذيس كيس. فقاعد اخذ منها الهيستوري. قلت لها شنو الامراض المزمنه اللي عندك؟ قالت لي ضغط. قلت لها شنو تاخذين للضغط؟ فطلعت لي الدواء مالتها رامبريل. رامبريل هو اي سي انهبيتر. قلت لها شو اخذتي هذا الدواء؟ هي جاوبتني قالت لي قبل 4 اشهر. قلت لها يعني انت من بلشتي تاخذين هذا الدواء صارت عندك الكف؟ هي اول شيء تقول لي انا اول شيء شكوا بي اشوفهم وش مسوين هم يشكون بها upper respiratory cough syndrome ف due to fever فمنطيها الكورتيكوستيرويد نيزال سبراي. تقول لي استخدمت هذا النيزال سبراي وما فادني، ما خلي الشراب مال قحة ما استخدمته ما فادني، اخذت انتيبايوتيك ما فادني، رحت لكل الاطباء وما فادوني. الاطباء ما فادوها لان ما اخذوا الهيستوري منها. احنا فارماسيست واحنا ناخذ الميديكيشن هيستوري او ناخذ الديزيز. الطبيب يركز بس على الديزيز هيستوري، ياخذون خطايا الميديكيشن هيستوري بس هم مو their area of interest. بقد ما احنا نركز على الميديكيشن هم يركزون على الديزيز. فقلت لها الميديكيشن تاخذيها؟ قالت لي رامبريل. قلت لها انت شو وقت اخذتي اول بريسكريبشن منه؟ قالت لي اخذته قبل 4 اشهر. قلت لها زين هذا اكو كوانسنس انت يعني من اخذتيه بلشت عندك الكف؟ قالت ايه يجوز من عنده. قلت لها اتركي 6 اسابيع هسه تشوفون انتم من واحد يتركه ورا شهرين يلا تروح الكف. فهي ورا ما قطعتها هم كانت تمر تقول انا لحد الان عندي كف. فقلت لها لا طبعا احنا مو نقطعها، هذا علاج هايبرتنشن والهايبرتنشن اذا ما تعالج يسوي ذبحات وجلطات، فاحنا مو نعيفها ان تريتد، لا احنا نبدلها بمكان الاي سي انهبيتر هو اخوه اللي هو ارب. هسه تجون تاخذوها بالكورس الثاني. ما اريد يعني اشوه البكتشر عليكم، هم هواي تو ماتش. انا ما اريد افوت تو ماتش انفورميشن وراح تكون صعبه عليكم، بس هاي حتى يصير السيشن ممتع وما تملون بالسيشن. ممتاز. حتى يكون السيشن